البنت الطيبة هي نفسها يلي مو هبلة، هي العفوية، نفسها يلي بتلاقيها وهي وعم تحكي بتحرك وبتشوبر بإيديها وهي وعم توصف. هي البنت يلي موجودة بكل شلة، طيبة زيادة، ويلي بقلبها على راس لسانها. قد ما عملت معها مشاكل بكلمة طيبة وحلوة بتسامحها وبترجع بتضحك بنفس الوقت ولا كأنه في شي. هاي البنت الحساسة يلي بتحسها طفلة من كتر ما هي بريئة. هي مو هبلة، بس بتفكر كل الناس مثلها.